على طار الاهتمام، اريد اسمع اكثر قصيدة اهتميت بها. شوف، هاي القصيدة اللي راح اقرا لك اياها جت كلها، يعني جت براسي كلها وصارت على الورق. زعل وافكار تخنق وانقسامات، واسولف ويا روحي ومدري شقصد، وبالمراية التقي بذباحي كل يوم، ولا مرة خذت من سيفه مورد. يا سلام. القفص من الغصن ما احس بعد الصيد، والمسجون بي بس اللي يغرد. احترمت السجن اكثر من البيوت، لان بالغرفة راحت بالي تشرد. انا الصدمة اللي وراها تودع لي يموت، واخر فرصة ينطيها اللي يهدد. الله. على رقبة شاردش خلاني زنجيل، بعد من الصعوبة وياها اركض، نعسان والم.